لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنا أستغرب لليوم وللوقت الحالي ده في ناس للآن بينبشوا الماضي البعيد. في داعي أنت عايش الآن في الفترة الحالية اللي هو فترة الحرب دي، فترة النزوح، القتل العشوائي، التطهير العرقي، بتيجي تنبش ليه موضوع كيزان كانوا زمان وعلي كرتي كانوا زمان، او تيجي تقول لي يا اخي الفضل الاعتصام منو، او تيجي تقول لي يا اخي البدل الحربي دي منو. شيء غريب بصراحة. انا بستغرب في الناس اللي بيتكلموا في شيء مضى. تعال يا اخي انت بدل ما تتكلم ليه في الماضي، او قلنا انه الاسلاميين او الكيزان كما تسموهم هم السبب في الدمار الحاصل الان. طيب ماشي الحال، هم السبب. الدعم السريع ده كيزان ولا ما كيزان؟ كيزان. همتي ده كوز ولا ما كوز؟ كوز. عبد الرحيم دقلو ده كوز ولا ما كوز؟ كوز. تعالني واحدة واحدة أنا عشان أوريك أنت إنه كوز مندس. أنت ذاتك كوز مندس كده. فترة حكومة كيزان دي قول 30 سنة الناس الحاكمين، 30 سنة حاكمين. أنت وين يا أخي؟ أنت اللي بتقول كل شيء من الكيزان. أنت فترة ال 30 سنة دي أنت كنت وين؟ لو داخل السودان إذا شغال مال كيزان، صح؟ لو فاتح دكان إذا شغال مال كيزان، لو مزارع إذا شغال مال كيزان. فيا أخي ما تربط لنا الفات بالحاضر. هل سكان الجنينة، الفاشر، نيالا، بابا نوسة، الجزيرة، المناطق اللي كان خشوا عليها الدعم السريع وسفكوا الدماء واغتصبوا النساء، هل الأماكن دي كيزان؟ تعال مثال واحد بس، بابا نوسة فكك من بابا نوسة يا أخي. حجليت حقلي حجليت يا أخي. أنت لو عندك فعلا عندكم قضية تجي تحارب الجيش، تطلعوا من حقل حجليت وتسلموا للجنوبيين. ليه؟ سؤال واحد، ليه؟ هل أنت حاقد على الكيزان؟ ولا أنت حاقد على الاقتصاد السوداني وتدمير الاقتصاد السوداني عشان تركع الشعب السوداني يرجعوا للعصر الحجري؟ تجي تستولى على حقل حجليت وتسلم المفتاح للجنوبيين. ليه؟ حجليت ده موجودة وين؟ موجودة في الجنوب ولا في اوغندا ولا في التشاد؟ حجليت ده في السودان. البترول ده بيستنفعوا به منه انا وانت وولدك وخالك وخالتك واختك وامك وابوك وجدك وكل ذريتك، ديل بيستنفعوا من حقل حجليت البترولي. انت جاي تستولى عليه وتسلم المفتاح للجنوبيين، تقول ده الحقل ده كيزان، الجيش اللي قاعدين فيه ده كيزان. يا اخي اختشي، يا اخي اختشوا من نفسكم يا جماعه. لو انتوا بتتذكروا سنه 2023 مما بدت حرب، انا طلعت اول مقطع فيديو فيه وقت الدعم السريع دخل على حامية نيالا الفرقة 16 ورفعوا علم الدعم السريع الأصفر على السلاحين. قلت لكم ده احتلال. الناس ما سمعوا كلامي، لأنه لو ما كان احتلال انت لا يمكن تنزل علم السودان. نزلت علم السودان، رفعت علم شنو؟ علم الدعم السريع، باعتبار احنا جايين لكم شعب جديد. والآن التضحية تم في الفاشر ديل كيزان كلهم، ولا اللي بموتوا
في الحفر والقتل الجماعي ديل كيزان. يا اخي انتوا لو دايرين الحقيقه، دايرين تخرجوا الى بر الامان، حاجه واحده بس بتسووها. كلمه الكوزي اللي هو الكاف واو زد الدعاء بعيد. تعالوا اجلسوا. نعم ديل كيزان، نعم ديل دعم سريع. اجلسوا، بلاش الرباعيه، بلاش جده. الان في نياله، اجلسوا انتوا في نياله. نياله الان فيها كيزان موجودين، واكثر من الجنجويد والمرتزقه موجودين في نياله، لكن ما بقدروا يتكلموا لانه انت عامل فيها الشرطي، انت عامل فيها القاضي، انت عامل فيها الجلاد. اي كلمه الشخص يقولها انت متعاون. النسوان جعلتهم متعاونين يا اخي، نسوان جعلتهم متعاونين، وقضيتوا على أزريتهم، وقضيتوا على أرواحهم يا أخي، بالشق في الحبال، بالضرب بالأكاكيس، كسر عظام. دي الديمقراطية اللي جاية تعملها آل دقلو؟ طبعا لا، انت لو جاي تعمل الديمقراطية انت للآن بتبحث، بتقول ديل جيش كيزان بتمشي في اماكنهم وبتسيطر على المناطق دي، وترفع علمك بتاع التأسيس اللي هو الاسود والاخضر والابيض، مش عارف ده شنو يعني. انت فرقك بين الكيزان شنو؟ بالرغم من انه الكيزان احسن منك ماسكين في علم واحد اللي هو علم السودان، اللي غيروا نميري سنة كم؟ سنة 70 ماسكين في العلم ده. لكن انت جيت حتى علم السودان شلته برا، جيت عملت علم تأسيس شنو؟ داير تأسيس شنو؟ يا اخي المرحوم هميتي قبل ما يموت مشى الجزيرة، قوم لك مسك بسموهم شنو ديل الشيوخ ديل، سيارات، بيوت، قروش عشان يضمهم عليهم. يا المرحوم لو انت فكرت بس طريق الانغاز الغربي ده 1 طن بتاع ذهب كان صلحت طريق الانغاز الغربي ده، بدل ما يمشي سياره وجايه ومشى يمشي 8 سيارات ماشيين وجايه. تقول لي تأسيس شنو؟ هسه انت في نيارة لك 2 سنين اسست شنو؟ كده بس اديني مبنى واحده يا اخونا انت يا المنطط عينك، اديني مبنى واحد عملوا الدعم السريع في نيالا. ما هي الناس عايشه زي ما هي. بالامس يكون في اختطاف تطلب جيات دي، بدل ما كانت مليارات الان بقت شنو؟ بليون جنيه. تقول لي ديمقراطيه؟ يا اخي اختشوا من نفسكم وراجعوا انفسكم. سواء كنتوا كيزان، انتوا كيزان مندسين، سواء كنتوا انتوا دعم سريع او مرتزقه مرتشين جايبين لكم عشان تنفذوا اجندات خارجيه، راجعوا انفسكم. والسودان ده دوله كبيره، كل الناس ممكن تعيش مع بعض، وثروتنا زيها ما في العالم، اسال منها امريكا، اسال منها روسيا، اسال منها الصين وبريطانيا والمانيا. دي 5 دول معروفين. قول لهم السودان شنو؟ يقول لك جنة الدنيا. يا اخي جنة تقوم تخربها بنفسك على اساس ديمقراطية فاشلة، على اساس ديمقراطية عنصرية، على اساس ديمقراطية تضحيرية، على اساس ديمقراطية اغتصاب. لا حول ولا قوة الا بالله. راجعوا انفسكم. سلام وعدالة.